عسلامة ومرحبا بكم من جديد في قناتي. اليوم رجعت لكم فيديو جديد ووصفة جديدة إن شاء الله يا ربي تعجبكم. والرسالة متاعنا متاع اليوم كما قاعدين تشوفوا بلاتو متاع ميني سالي الكلهم بعجينة واحدة. بالحق حاجة بنينة برشا وما تستحقش برشا وقت. وتوا ما نطولش عليكم ونتعداو مع بعضنا للمقادير وطريقة التحضير. وللعجينة باش نستحقوا كيس حليب يكون دافي، نفس الكيس هذاك خدمت به كل شيء. كيس ماء يكون دافي، اشتر كيس نتاع زيت نباتي والا زيت زيتونه كيما تحبوا، مغرفه كبيره سكر وساشي نتاع خميره نتاع خبز، كيس فارينه وكيس سميد. هذوما الكل باش نحطهم في الباتور كيما قاعدين تشوفوا، وباش نخليهم يتعجنوا مع بعضهم كيما هكا حتى لين تحصلوا على عجينة تكون ليكيد كيما عجينة الكريب. نخليوها تقريبا هكاكا 4 دقائق في الباتور حتى نتحصل على القوام هذايا. باش نصبوا في وسط البول متاع العجينة الكبيرة ونخليه يخمر تقريبا بين 10-15 دقيقة حتى لين يطلع الفوليوم متاعو بالكدا كيما قاعدين تشوفوا. توا شو باش نزيدوا الملح بيان سور، ومعاهم مغرفة كبيرة متاع كريم فريش. ومن بعد باش نكمل نحط الفارينة بيان سور، باش نحطوها على برشا مرات بشوية حتى لين تتلم معنا العجينة. هوني خليت الباتور يمشي بشوية حتى لين نلموا العجينة نخليوها تتعجن. هوني نسيت ما حطيتش الملح من الاول، زدت من بعد وقعدت نزيد بشوية في الفارينة حتى تحصلت على عجينة تكون متماسكة بالكدا كما قاعدين نشوفوا رطبة. خذيت تقريبا 10 دقائق من العجنين. العجينة هذه باش نخليها ترتاح شوية، تطلع تقريبا نص ساعة أخرى ومن بعد باش نخدموها. أنا في البلاتو عملت 4 أنواع، دونك باش نقسم العجينة متاعي على 4. هوني نحيت لها الغاز متاعها على البلان دو ترافاي وعاودت قسمتها على 4 باش نخدم كل شكل وحده. أول شكل باش نخدمه اللي هو الميني همبرجر، على خاطر هو اللي باش ياخذ لي أكثر وقت باش يعاود يخمر. باش نزيد نخمره معناتها مرة أخرى. هذاك علاش خديت معناها مرسوم من 4 هذوكم وكورتهم كويرات هكا صغار متاع همبرجر انتوما والحجم اللي تحبوا عليه بيان سور، وخليتهم زيدوا خمروا مرة أخرى. من بعد كي طلعوا دهنتهم بأصفر عظم ورشيت فوقهم شوية سينوج ودخلتهم للفور على درجة 180 حتى لين طابوا من الفوق من اللوطة. شوفوا ما شاء الله كيفاش جاوا ماهمش معجنين بالكل. فوالا. بعد حضرت لهم الحشو متاعهم، قسمتهم على 2، حضرت لهم صوص كاتشب ومايونيز، ومن بعد حطيت فيهم سلطة واللحمة بيان سور، وحطيت الفرماج الكاري كا زينتهم من الفوق بشوية تومات سوريز، وهذا المنظر الاخراني متاعهم. وتوا باش نتعداو للنوع الثاني واللي هو الميني بطبوط. هوني حليت العجينه متاعي قسمتها كما تشوفوا دويرات صغار، الحجم بيان سور اللي تحبوا عليه. هذوما خليتهم جوست خمروا شويه اخرى هكا تقريبا 10 دقائق، ومن بعد فوق المقله باش نطيبهم من جهتين حتى لين يفوجوا كما قاعدين تشوفوا. بالحق جاو زاده باهين برشا من الداخل، زاده ماهمش معجنين، طابوا في حقهم. فوالا. وحضرت لهم زيادة كيف صوص هوني متاع مايونيز وهريسة، تحبوا الصوص اللي تحبوا عليها تحطوها. وهوني الدجاج فوحته ملح وفلفل اكحل وكركم وشويه فيح متاع الدجاج وبصل، طيبته بالكدا وحطيته هكا في وسط الميني بطبوط. وطاو باش نتعداو للنوع الثالث واللي هو ميني فريكاسي. هوني حليت الفريكاسي متاعي كما قاعدين تشوفوا، من بعد خليته زاد خمر 10 دقائق، طيبته في الزيت، قليته في الزيت. شوفوا ما شاء الله كتاب كيف انه فارغ من الداخل. بالحق العجينه جات ياسر باهيه. ومن بعد حضرت الحشو متاعي كما تعرفوا، هريسه، بطاطا عصمتها في الماء، تون، عظم زاده، زيتون، كما حشو معروف حشو الفريكاسي. بالحق جاي بنين برشا والعجينة خفيفة وبالحق ياسر بنين. وهذا كان الشكل النهائي متاع كعب الفريكاسي. تو باش نتعداو لاخر نوع واللي هو الميني بيتزا. حليت العجينه متاعي، عملتها قرص، حضرت صوص متاع بيتزا ديجا موجوده عندكم في الفيديو متاع البيتزا اللي عملتها قبل.
على الشين متاعي، تلقاوها محطوطة. تو ان شاء الله نحط لكم اللين في البار دانفو. حطيت لها الصوص متاعها، حطيت لها تون، الفروماج، حطيت الزيتون وشوية زعتر من الفوق، ودخلتها للفور باش تطيب على درجة 180 حتى لين طابت. وهكا باش يكون الشكل النهائي متاع البيتزا متاعنا. وهكا نكونوا كملنا الأربع أنواع متاع السالي متاعنا. بالحق بنفس العجينة، بالحق العجينة ياسر بنينة، سواء قليناها ولا طيبناها فوق المقلة فوق الغاز وإلا حطيناها في الفور. بالحق حاجة بنينة برشا وخفيفة. شوفوا الفريكاسي ما شاء الله جاي بنين، الميني بطبوط، البيتزا، الميني همبرغر. بالحق العجينة تستحق التجربة. وتوصلنا لنهاية الفيديو متاعنا. ان شاء الله تكون الوصفة عجبتكم واستفدتوا منها. كي جربتوها وعجبتكم ما تنسيوش باش ترجعوا لي على الكونت انستغرام تاعي. تو ان شاء الله نحط لكم اللين في البار دانفو تحت الفيديو. وتو موقع كان خليكم في امان الله وحفظوا.